اخر برخه کې د دعا لپاره دعوت ورکوو. مولانا زبردست صاحب صاحب سراج دې پروګرام اختتامي دعا وکړي. اصل الله باندې د ولد سبزړې په سوالات کې خپل انعام د وصول کې او حکمت الله ولد جان محمد درې پوزیشن باندې راغلی اوس کې راځي خپل کتاب د وصول کې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلا يزال طالب دعوة مخشى لديك تقول بداس وتنواجه لا يزال صغير وهو ربنا في بركات واجه لا يزال مجلس بغمر السلام تمشون بغمر السلام الله في مشاركه يا بيت الله في مشاركه رسول الانبياء السلام الله في مشاركه ولا يزال لا تبغى الناس زينه إذا قلت جد ما لا إذا تبغى تدري خبر لا ينو تدري شو الأمر ما هو ولا ولا تدري لا تعرفه ولا تنو ولا ولا من جد أمر ما ولا تدري جبار تدري أنا بيجي كم سنجاو تاوان كذا بدري أنا كنت بدأ لا تعرف الدنيا وكيف ولا تدري ولا تدري كتب جزء ولا تدري ولا تركات ولا لا ولا ما تدري جبار كذبات وبدر وكذا لا يوم تبيجي أصل كذا وده كذا يوم ده توبي بالجبور تبغى ولا هذا الناس مسلم الورا بيجي وتمشي ورا مالي تورا على مسلم مالي ورا بيجي خصوصا نالي مسلمان فلسطين مالي ورا بيجي ولا شيء مسلمان شيء فارو السكاجيلا بيجي بابور بادر كرم سر خلاص دي ولا يكون توفيق دي بادر لगे ولا يكون توفيق لازم हम पच्चीस ऑप्शन है जरूर ना जरूर जाओ जरूर पतले कम दर की चिंता हो गया और वर्कर की यानी बुजुर्ग वाले साइकिल वाले बुजुर्ग साइकिल वाले नचा दोबारा नहीं दोबारा ना दोबारा हो जाए तो यार तो दवाई नचा जरूर मुश्किल डबल मुश्किल होता है नचा औलाद नहीं होता जाके ना दुनिया कबर का बंदो तवज्जो नचा का किस में हारा वन में होता है बिल्कुल हालात रवान की कारोबार के वो बरकत वाले